وإذا أنت من جبل الدروز وين المشكلة يعني؟ أنا هال comment ما حبيتها. أنا أول شي مني طائفي ومني عنصري. إذا كنتي من جبل لبنان أو من كسروان أو من بشري أو من عكار أو من الضنية، عيوني لإلكن. أنا مهم تكونوا شاطرين ويكون عندكم محتوى خرجي يندعم. أنا ما بتطلع بالطائفة أو بالجنسية. أنا اليوم اللي بدهم يربحوا ال iPhone 16 وال equipments اللي معه وال course وكيف نعلمك كيف تعمل محتوى، كيف تنشهر، كيف تتطور بال business. انا في Spark وفي ادارة تيك توك رح تدعمك كيف تعمل مصاري. ما عم نبرم شو جنسيتك او شو طائفتك، كلنا تحت ارزة لبنان وعلم لبنان. هاي واحد. اثنين، الناس اللي كتير active اللي عم يعملوا follow هن واصحابهم ومعارفهم وربعهم وعم يعملوا mention وعم يحطوا comments وهن active على account ي هون وانستغرام، هن اكثر ناس عندهم الحظ. مشان هيك شو ناطرين؟ بدكم تولعوها. تاني شيء، نحن كخان الصابون وانا كامير الله وفقني، ليش لحتى ما شارك نجاحي مع الشباب؟ هول التليفونات اجوني هديه يا جماعة. فكرت شو بدي اعمل، شو بدي اعمل فيهم؟ قلت لما بحط فوقهم معدات وبعمل مسابقة وبربح اشخاص عندهم قصة حلوة وملهمه. في ناس عن جد ناقصها بس حدا يعمل لها هيك دفره. so اليوم اذا انا بساعد وانت ونحن وكلياتنا، والله المجتمع بألف خير. الناس بتحب بعضها والناس لبعضها، واللي الله بيرزقه حلو كمان يفكر بالعالم، لانه ما رح تاخدهم معك. بنفس الوقت من اسبوع في شاب، بكره حاعمل او بعد بكره الفيديو، من عكار، انا كنت بعكار، قال لي بدي اقدم لك 3 iPhone please اذا فيك تربح وتدعم رواد اعمال من عكار. كيفت انا ححط فوقهم equipments وحقدم PR، دعم مني، علاقات، واذا في تموين بقدم، لانه هيدا الخير بيعم كلياتنا، بنكمل بعض. ما تفكر اذا انت نجحت هو بس لإلك، لا، الخير بيعم مثل ما الشر بيعم. so قد إيه حلو نحن نفكر هيك ونكون ايجابيين وندعم بعضنا ونكون مع بعضنا. هلا بدكم تدعمونا بال comments، بال follow انتو وربعكم والعائلة كلياتها، وتعملوا share لل videos لعندكم، وتحطوا mention للي اسا ما عمل لي follow هون وانستغرام. والله يوفقنا، والله يحمي لبنان ويحميكم جميعا، بعيد عن الطائفية والعنصريه. هلا والله.